Bonjour tout le monde, ravi de vous rencontrer dans cette nouvelle vidéo d'aujourd'hui. Alors, اليوم غادي نشوفوا لي زانوناسي المجموعة الرابعة اللي فيهم هاد الفاكهة تقريبا جميلة جدا واللذيذة المذاق اللي كنشوفوها مؤخرا في الأسواق اللي كيقولوا ليها لي زانون. وبوغ سا لأن كنقولوا ليها لي زانون لأنها من الفامي ديال لي زانوناسي. دونك الفورميل فلورال ديالها هي كالآتي. دونك نتعرفوا على أكثر التفاصيل ديالها في بعد قليل. دونك اللي هنا شفنا الباليو ديكتيليدون ديجا وشفنا لي باليو ايرب وشفنا لي باليو ارب شفنا لي مانولاسي. دابا غنشوفوا لي زانوناسي. بيتا كابيتولاسيون تلخيص ديال الباليو ديكتيليدون باليو ارب. دونك لي زانوناسي فيهم تقريبا شي 129 زانفورماسيون جينيرال ديالهم، فيهم 129 جونغ وفيهم 2200 اسبيس سيرتو تروبيكال. utilisation ديالهم كيكون يعني فخوي. تروبيكال سافودير يعني من المناطق الاستوائية، جاية من المناطق الاستوائية. لاباغاي فيجيتاتيف ديال لي زانوناسي كيكونوا على شكل أشجار ولا كيكونوا على شكل شجيرات ولا كيكونوا على شكل دينية بحال هكا. لي فوي ديالهم الاوراق كيكون التيرن دي ستيك اكستيبولي. اكستيبولي يعني ما عندهمش هاد ستيبول، هاد اللعيبه اللي كاين هنا قلناها سابقا. وفوي التيرن دي ستيك هي على هذا الشكل، كيكون لا تيج هنا وكيكون الاوراق هكا هكا. عفوا. لي غامو ولا تيج يعني ما عندناش، ولي بورجون ولي غاسين ما عندناش. دونك لا فلور ديالهم، لا فلور كتكون سوليتير. البيريونت، هاد البيريونت هذا كيكون ايتيروكلاميدي جينيرالمون تريسيكليك اتريمير. يعني يعني كيكون على هاد الشكل ايتيروكلاميد. ايتيروكلاميد سافودير لي بيتال اي لي سيبال. يعني عنده البيتال وعنده السيبال، سافودير كامل ومتكامل، ماشي بحال اكلاميدي. عفوا كاينه تحت هاد الصوره هادي اكلاميد. تريسيكليك كيكون مثلا ملي كيكون الدياغرام فلوغال ديالو، الدياغرام فلوغال كيكون على هذا الشكل، مثلا كيكون على هذا الشكل كتكون فيه ثلاثة ديال لي سيكل. يعني في الدياغرام فلوغال. اوندروسي هاد لاباراي ريبرودكتور مال لوندروسي اللي فيهم لي زيتامين فيهم سبيرالي، يعني كيكون على شكل سبيرال. وفيهم تل ان ايتامين ليبر يعني غير محدد. الجينيسي سيكليك، هذه هي الجينيسي. الجينيسي سيكليك وسبيرال ثلاثة تل ان كاربيل. و جينيرالمون ليبر ولا كيكون جينيرالمون ليبر كاربيل من واحد تل ان ديال لي زوفول. و البلاسونطاسيون كتكون بازال، يعني هذه هي البيريونت بيتالوسيبال. هذه هي الفلور يعني الستركتور ديال لا فلور. البلاسونطاسيون كيكون بارييتال، كيكون بازال ولا بارييتال. هذا هذا بهذا الشكل. لافلوريسونس كيكون الفورم ديال الانفلوريسونس كيكون على هذا الشكل لا غراب. والفورميل فلورال راه قلنا تريمير 3 3 3 وين ايتامين ان كاربيل. فخوي كيكون اون بي ملتيبل. غنشوفو كلكو زيكزومبل. كاين ليكزومبل الاول انوناس كواموزا اللي هو لاتي est une espèce d'arbuste fruitier de la famille des Anonacées originaires d'Amérique du Sud et de l'Afrique de l'Ouest Sahara. تسمى باللغة العربية. دونك التي تقريبا هذا هو العنوان الأول، ليكزومبل البروميي اكزومبل. وكاين ليكزومبل الثاني لازيمينا تريلوبا اللي كتسمى البابو باللغة العربية. لازامينيي تريلوبي est un petit arbre de la famille des Anonacées originaire d'Amérique nord. On l'appelle papao باو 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 تري. عفوا يعني قراءة الأسماء راه كتكون شوية بيزار. ما شاء الله. دونك هذا هو تقريبا البابا واللي كاين البابا.
azéminiat triloba. Donc une petite récapitulation, قلنا utilisation fruits كيكون في les zones tropicales, arbre, arbuste ou les liens, feuilles alternes distiques exstipulées, fleurs solitaires, éthériques, lamidés généralement tricycliques, très trémères, gynécées, etc. L'androsis spirali a une étamine libre, l'inflorescence grappe, la formule florale. Deux exemples. دونك هذا هو تقريبا لي زانوناسي. في ليكزامان واحد لا بتيت كيستيون اللي لقيتها، يعني كيقول لك يعني لا فورميل ديالهم 3 3 3 ان ان، دونك كتمشي مع لي مانولياسي ولا كتمشي كذلك مع لي زانوناسي. ميرسي pour votre attention. Le prochain vidéo, Inch'Allah. Merci.